كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحه لاباس؟ اش كتعاودوا؟ كي دايرين؟ احوالكم بخير؟ اليوم فيديو جديد غادي تشوفوا معايا ان شاء الله، واحد الجوله ان شاء الله مع الابن ديالي والزوج ديالي. غنمشيو ان شاء الله مرجان نتقداو شي حاجات خاصين للدار، ومنها غنشارك معكم بعض المنتجات اللي كناخذ في مرجان. ها هو زياد ديال قولي بالسلام. يلا خليكم معايا. دابا وصلت للمرجان وغندير لكم واحد الجوله خفيفه ظريفه في لي بارتي كوسميتيك، البارتي تاع لي سوان لي شامبون. خاصني بعض المنتجات تقاداو ليا وغناخذهم وغنشاركهم معكم. وميم طون جيت لقيت واحد دي برومو دايرين تخفيضات في بعض المنتجات، ماشي في كل شيء، غير في بعض المنتجات دايرين فيهم التخفيضات. غنصورهم لكم بالنسبه للبنات اللي انتريسي باش يجيو يتقداو واحد هاد التخفيضات مديرينهم. كيف كتشوفوا دايرينهم في لي دونتيفريس، دايرينهم في غارني، في هذا روميسيلير، في لي طونيك. زوين، همزه زوينه، دايرين جوج في واحد. كيف كتشوفوا ناقصين 25%، بجوجهم كتاخدهم 79. دايرين دي برومو غزالين. دايرين هنايا عاوتاني جي نيطوايون مع الكوماج ب66 درهم، يعني دايرين جوج في واحد. ماشي في كل شيء، دايرين غير بعض المنتوجات فقط. كتاخدي منتوج وكيعطوك الثاني فابور وصافي. هادو ما نقصوش فيهم في الثمن. لو شامبون تاع السيف داكشي باقي فيكس، البعض فقط فاش داو دي برومو. وغنشارك معكم بعض المنتجات. هنا البارتي تاع الزيوت، وهاد الصلصه الابيض غزال البنات، عاطين معاه مواد غراتويت. وتا هذا لارجيل فير ولارجيل بلون غزالين. ان شاء الله غنشارك معكم بعض الوصفات بهاد لي زارجيل. وهادو هما الزيوت. وهنا لي ماسك لي بيو ناتوريل غزالين زوينين بزاف. كيف كتشوفوا الثمن ديالهم الغسول الطبيعي 39 درهم، كاين لي 32 درهم. هنا دايرين عاوتاني دي برومو في لي جي نيطوايون، في لي غوماج، كديروا جوج في واحد. وهنا اوسي جي نيطوايون تاع نيتروجينا ديودورون. لي بري ديالهم بقى فيكس، ما تبدلش. هذا ريحته زوينه، جربتوه؟ هذا حتى هو ديال الرجاله، زوين بزاف. كيف كتشوفوا اثمنه باقا فيكس، يعني دايرين دي برومو غير في بعض المنتوجات فقط. نيفيا انفيزيبل حتى هي زوينه. وهنايا بالنسبه لي كريم هيدراتونت، هذا سوفت، هذا كناخذو غزال بزاف، زوين بالنسبه للبشره الحساسه. كاين هنا اليوتيوب ديالو. مهم هنايا كاينين لي مارك تاع نيفيا في لي جيل دوش وفي لي كريم دي كور ولا لي كريم ديال لابو. هنا لو جيل دوش تاع لا فيزيل تا هو زوين بزاف، ديجا جربتو. ان شاء الله غنشارك معكم واحد الفيديو، غنشارك معكم بعض المنتوجات لاقت ليا. هنا كناخذ هاد الدونتيفريس تاع كريست 3 دي وايت تا هو زوين. وهذا تاع لا زون انتيم ماني جربته، ولكن كيشكروه البنات، كيقولوا لك شارك معكم بعض المنتجات اللي كناخذها وما كتخطانيش. تقريبا كناخذها ديما. نبدا لكم بهاد نيفيا. هذا زوين بزاف. هاد لا ديودورون هذه خديتها راجلي، ريحتها غزاله زوينه بزاف. الثمن ديالها انا ما كنعرفش بزاف الاثمنه، 25 درهم كنظن. زوينه بزاف البنات. هذه تاع الرجاله وكاينه حتى ديال العيالات، زوينه. غنشارك معكم هاد لو كريم هيدراتون تاع سوفت نيفيا، حتى هو زوين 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 بزاف. هذا ما كيخطانيش، هذا اون فوا كيسالي ليا كناخذ واحد اخر غزال زوين. البشره الجافه والبشره الحساسه هذا ما كيخطانيش، ديما كنستعملو في الصباح وفي العشيه. ان شاء الله غنشارك معكم روتيني العنايه بالبشره. هذا ما كيخطانيش، زوين بزاف، كيصلح لجميع انواع البشره، الجافه، الدهنيه، الحساسه، كيصح لهم كل شيء. الثمن ديالو قيل حتى هو 25 درهم تقريبا او 28 درهم.
ما ديوش عليا البنات، ما كنعقاش بزاف الاثمنه. المهم حتى هو غزال ما كيخطانيش، ديما كناخذو. وخديت عاوتاني خديت هاد دونتيفريس من كريست 3 دي وايت، زوين بزاف. هذا كيعطي واحد البلونشور غزال، كيعطي واحد البلونشور زوين الاسنان ديالنا. كيف كتشوفوا كيجي بحال هكذا، زوين بزاف. هذا مابقيتش عاقله الثمن ديالو. المهم الاثمنه كلها راهم في الفيديو. زوين. المهم هذا كنستعملو كيبيض السنان، زوين بزاف. وخديت تاني شنو خديت عاوتاني هاد الكريم هذا من لافي دو روز، زوين حتى هو كريم هيدراتونت. كتبي فيه كريم مرطب بزيت ارغان ورائحه الورد، زوين بزاف. هاد الكريم هذا كنديرو ليديا ولو كور ديالي من بعد ما كدوش، كيعطي واحد ايدراتونت مزيانه، كيدراتي من داكشي رفيع. المهم البنات هذا حتى هو زوين. غير هذا ما كنديروش لوجهي، يمكن لكم ديروه الوجه ديالكم. هذا هو اللي كندير لوجهي انا، وهذا كنديرو ليديا ولو كور ديالي. المهم حتى هذا زوين البنات. غير خديت عاوتاني هاد الغسول هذا. هاد الغسول حتى هو رائع جدا. كيبيض، كيخلي واحد الملمس اللي هو ناعم في البشره. هذا كتبي فيه بور لو كور بو اي شوفو، يعني ديال الجسم وديال البشره وديال الشعر. هذا فيه اليازيد، فيه لارجيل، فيه بزاف تاع المكونات. نبقى لكم غسول طبيعي، كاليبتوس، ليازيد، طي الاخضر، غليسيرين، وحافظ طبيعي. غير البنات نوصيكم في هاد المواد اللي كتكون طبيعيه راه ما كيصبروش لينا بزاف، ما كيصبرش لينا وتقريبا 3 شهور او شهرين صافي خاصنا نستعملو نكونوا ساليناه، حيتاش كيخسر من بعد. ديجا جربته وملي كيبقى عندي كيطول عندي راه كيخسر. من الاحسن انكم تستعملوه في وقت وجيز باش ما تضيعوش. ولكن زوين هذا كيرطب بزاف، انا كنستعملو في الحمام في الجسم ديالي، كيعطي واحد النعومه رائعه جدا، غزال حيت وفيه مواد طبيعيه. وشنو خديت هاد لي بانطوفا كيف كتشوفوا غنكتب لكم. هادي خديت هادي زوينين بزاف. هادو خديتهم كادو، ما غنقدرش نقول لكم الثمن، خديتهم كادو في الباج. هادويا وقيتهم، لقيت الاشكال والانواع، لقيت الاشكال غزالين في مرجان، زوينين بزاف. خديت عاوتاني هاد لو شامبوان ديال بونتين، زوين الشعر الجاف. البنات اللي شعرها جاف تاخدو، راه غزال. جربته وفعلا كيعطي واحد الليونه. بعد ما جربت بزاف تاع لي تيب تاع لو شامبوان هذا وافقني، هذا زوين. خديت ليا انا هاد البانطوفات رطيطبين بزاف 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 بزاف، رطيطبين لواحد الدرجه ما تصوروهاش، غزالين زوينه بزاف. التشكل ديالها زوين. هادو هما المشتريات اللي خديت، هادشي اللي كاين. وبالنسبه هاد لي برودوي هاد لي برودوي راه ماشي بالضروره غتلقاوهم في مرجان، يمكن لكم تلقاوهم عند لي بارفومري، موجودين في المحلات، موجودين هاد لي برودوي. انا ما كيخطاونيش، غزالين. ونتمنى انكم تكونوا استفدتوا معايا شويه. والى الفيديو القادم ان شاء الله ما تنسوش البنات انكم تدعموني وتشتركوا في القناه وتبارطاجيو الفيديو. والى فيديو قادم ان شاء الله.